بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله، يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم يا رحيم، يا علي يا شامخ يا كريم يا رب، يا ناصر يا منتصر يا كريم يا رب، يا طالب يا غالب يا كريم يا رب، يا طهور يا شكور يا كريم يا رب، يا لطيف يا خبير يا كريم يا رب، يا بصير يا ظهير يا كريم يا رب، يا كافي يا شافي يا كريم يا رب، يا فاصل يا واصل يا كريم يا رب، يا نبيل يا دليل يا كريم يا رب، يا مقيل يا منين يا كريم يا رب، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الجليل الجبار، لا إله إلا الله العزيز الغفار، لا إله إلا الله الواحد القهار، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له مخلصون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له عابدون. لا إله إلا الله محمد رسول الله، علي ولي الله. وصلى الله على خير خلقه ومظهر لطفه محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين، برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. والملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن العزيز الجبار، المتكبر سبحان الله عما يشركون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم. يا علي يا شامخ يا كريم يا رب. يا ناصر يا منتصر يا كريم يا رب. يا طالب يا غالب يا كريم يا رب. يا طهور يا شكور يا كريم يا رب. يا لطيف يا خبير يا كريم يا رب. يا بصير يا ظهير يا كريم يا رب. يا كافي يا شافي يا كريم يا رب. يا فاصل يا واصل يا كريم يا رب. يا نبيل يا دليل يا كريم يا رب. يا مقيل يا منين يا كريم يا رب. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الجليل الجبار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله الواحد القهار. لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مخلصون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له عابدون. لا إله إلا الله محمد رسول الله
علي ولي الله. وصلى الله على خير خلقه ومظهر لطفه محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. والملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين.